الدراري، روحي تلعبي لي حنون. مرحبا بكم في دار البهجة، حومة في وسط الجزائر، ناسها مازالهم شادين في العوايد القديمة كيما كاع الحومات، فيها الحزن والفرح. واليوم رايحين نبداو حكايتنا بفرح عرس petit موح. يعطيك الصحة ميساج، صحيح. هاي شوف، اسمح لي دقيقة، ما فتحتش زربية، افتح. حبيتوا تهبلوني؟ علاش؟ قلت لكم يا اخي جيبوا الزربية تاع الغزالة. على باليش يا. قلت تلعبونا بالتقاليد. شوف، ما كانش الزربية تاع الغزالة ن annuler العرس. قول لهم ي annuler العرس، صاي خلاص العرس بزربية تاع الغزالة. هاي شو خو؟ هاي شو؟ افتح شو هاني افتح. دور دور. السباع. يا زينو، هاي شو؟ سبع هذا. إيه مالا شنو؟ سبع. صح، بين الغزالة وسبع شكون خير؟ تتبع وزيد تشرط. هاي صح. محمد. سبع. محمد. محمد، أو عيط لك شيخ بابا. وين الشيخ؟ شوف فيا bien organisé. حميمة ما جاش، ما كانش شكون يجيب لي البل. كاش ندير له؟ Oui، نروح نجيب البل نهار العرس تاعي، والله ما هدا هادي بابا. وفي حسابك نغلق. Bien sûr تغلقك بابات العريس. شكون قال لك بلي بابات العريس يدي congé maladie كي يزوج وليدو؟ انا نشفى البابا ما جاش حتى حلب البقر بقرة بقرة. بقرة بقرة. وعلاش قلت لي؟ إيه باش تروح تجيب لي البنت في بلاصة حميمة. نجيب البنة. راك حايب تصبوطي لي العرس تا تاني. أنا نجيب لك. روحوا جدوا روحكم بعد ساعة. عمي رابح. والله ما حق عليك، وليدك راح يتزوج اليوم وانت هو الصح اليوم. واه. وباش تسقيو الطعام؟ تسقيوه بالكازوز. ما رانيش على البن. أنا على صباطك. صباطك. أو مقطع. وأنا مصباح نقول مني راهو يدخل الريح. شوف طال عمي عبد الرحمن. سي الدكتور. صباح الخير عمي بن عودة، وش راك؟ كاش خبر ولا؟ يا عمي بن عودة، ملي نعرف روحي facteur عمرك لا جاتك برية. علاه ماني جزائري انا ولا كيفاه؟ لا لا عمي بن عودة، حاشا انا ما قلتش هكذا، بصح لازم يكتبوا لك باش انا نجيب لك برية، هذا ما كان عمي بن عودة. عندي اللي كتب لي، عندي. ان شاء الله عمي بن عودة، ان شاء الله. صباح الخير خالتي الجوهر. صباح الخير. الصباح الفاكتورات تاع تريسيتي والتليفون ياك. علاش يا خالتي الجوهر وعلاش تبهدلي فيا هكذايا؟ ياك اليوم العرس تاع الجيران عام باللحم، وزيد انا جبت اليوم ال colis تاع زينو. لوليدي زينو. يا هاك زينو. تاعي هذه. هذه تاعك، اصبر راك رايح، هاك سلي لي باك هنا هنا هنا. يا بنتي بالك بالك راسي وجعني، ما تزيريش بزاف، عمي تتفرطسيني. علاش؟ بهدلتيني في الحومه، ماشي قلت لك مش صفري. صفرت زلقت l'habitude ومن بعد. شنو هذاك؟ ساكت تقرا انتيا. على جال هذا طلعت. وشنو هذا؟ إيه نسيتي stage اللي حكيت لك عليه. Stage؟ ايه علاه عطاوك الدبلوم بلا قرايه؟ لا لا هذو الكوارث برك. جيت نقول لك باللي stage تاع l'informatique هذاك راح نجوزو غير هنا. غير هنا؟ وقتاش ووين؟ هنايا في تونس، بصح اليوم نقلعها. هيا دير المفتاح وريتي الموتور ديالك. وين تقلع هادي؟ يا خي وهذيك الطفلة اللي حطيت اليد عليها، بنت عمك، صاي حطيت اليد عليها ودوك هذيك ترمي عليها الماء، ياك؟ المخلوقه دايرة كي مسيسو هكذا، ودوك كي تروح انت تولي دايرة كي الخيال. وانا علاه راني رايح؟ مش على جال ندير التاويل. ودير التاويل على ما تقدرش دير التاويل هنايا. ماني على بالك بلي عام كامل وهو يحوس على الخدمة وما لقاهاش، خليه يروح، ياك تعرفيه زينو شاطر من فم السبع يخطفها. ياك حبيتي تهبليني. هذا من فم القط ولا قنينه يا ربي لا خطفها. طلعتي خليني tranquille هي بدات تطلع لي la tension. ارواحي la tension، ارواحي بومبي، ارواحي ارواحي. سكتي عليا انت يا النمسا. ماني يا اخي تعرفيني بلي نخاف على صحتك. روحي العرس تاع بتي موح، زهاي الشطحي. نروح العرس تاع بتي موح ونزهى ونشطح كيما نسى الله الله، ونعرف بلي وليد بنتي رايح يتغرب ياك. بومبي زيدي بومبي زيدي. يما يما حبوا يقتلوني يما. شوف انا نقول لك حاجة، الا جيت الا وليت والله صني حيه بعيد الشر عليا، راه تشوفي شحال طلعت. هو ما شكيتش ما شكيتش يا يما، حبوا يقتلوني يا يما، حنموت يا يما، la tension طلعت. يا بن عودة عندي urgence. انا تاني عندي urgence. يا بن عودة عندي عرس. انا تاني عندي عرس. عرس وليدي. ما نقدرش اربح، ما نقدرش نجي للعرس اللي عرضتني ليه بصباطي مقطع، عيب. انا cordonnier، ها، وال cordonnier يبدا بروحه. ايش يقولوا عليا الناس؟ le chausseur mal chaussé، انا على الشيطانية. وانا جزاري تاع بلغت. نقول لك الصح، انا عرفتك ما نعرضكش. ما تعرضنيش انت، يعرضني وليدك، ولا ما عرضنيش وليدك نجي وحدي بالعرضه. Mais c'est pas possible. اه c'est possible. تفضلوا تفضلوا، مرحبا مرحبا. ريح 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 تاني ريح. انا ملي زدت وراني مريح. ريح واقف في بالك. شفتوا l'ANSEJ كي تخمم عليكم نتوما les jeunes، ها عم بالكم حنا نساوكم ابدا. شوف على كل حال حنا درسنا الملف تاعك مليح ورانا قبلناه، مبروك عليك. قلت لك باللي حنا درسنا الملف تاعك وقبلناه، مبروك عليك. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. الله يسلمك. الله يسلمك. وين تنجي ندو الشاك؟ اسمح لي، ماشي حنا اللي ندو الشاك، حنا l'ANSEJ، حنا نستناو l'accord يجينا من عند البنكة. المهم كي قبلتوا لي ال projet. تستعرف درت على رايي وجاب لك ستيديو. صح، مانو ال manager تاعي هو اللي داني ال courage باش حطيت ال dossier تاع l'ANSEJ. ولا جا هذا الاستديو نجيبو ايمينام يسجل عندنا. اما لا عجبكم ال projet تاعي؟ هي على كل حال احنا درسنا الملف تاعك مليح كيما يلزم الحال، وشنو اللجنة شافت على مصلحتك. في عوض نعطيوك ستيديو خمت باش تعطيك مشروع واحد اخر هايل. اكل خفيف في كل وقت. ما عدا يوم الاثنين. ما يخفالكش يا اخي العزيز باللي الشاورما في هاد اليامات مدخولها اكثر من الطرب الاصيل. انعم. لا لا، من الموسيقى للشاورما. وعلاش شاورما ماشي فن؟ لا فن فن. شوف هاك اقرا هذيك. اما لا راني نجي وندرسوا الملف كيف كيف. درس الملف. وش بيه صاحبك راح؟ هذا ولد خالتي. وانا ال manager. راك شوكيتني وشوكيته. انت شفت شاورما بال hip hop كيما. هيا عاونك. هاد oui صح زين، ماشي وقتك يا خواني نلعب match barrage. كيفاش؟ الحق خلاص العشية ان شاء الله ما تزيد ليش. oui دير لنا جول. ندير معاكم انا لا يوفي تعيط لا يوفي. خلينا هكذا يا ريت نهضر معاك يا ريت. حياتي في البابور حب الخلوي وحداني، انا يقطع في البحور شفت القريب والبراني، الحمد لله السطور نشكرك يا رحماني في البر ولا في البحور. يا رضا علاش راك ضربت وجهك؟ تضحك شوية وكي يجي واحد يتوسوس يقول باللي راك حاسده. العقل مانيش مليح l'équipe ma conscience شغل تاع الضمير ديالي هاي دايرة فيا التير. بصح حنا ما قلنالوش نتزوج نهار GPS كي يجي. شكون هضر على moi؟ حنا نهضر لك على ظهرنا باك. واش قلت لهم؟ قلت لهم راني رايح، عيطوا لي la UV، بعثوا لي فيزا، كي نلحق l'aéroport الغاشي يجوا يستناوني، يزيدوا يبعثوا لي هاك الحلوة تاعك. صح شا اسمع، شتو بابا en plein عرس بمسطاره، اباك لو كان فاق لبناني رايح يكسر على دارك. هو انا ماشي كيما نتوما، انا على بالكم انا عايش عند خالتي وراجلها بن عوده، راني داير له الضيق في الدار، تسمى كينحرق normal نقصان المصروف. l'équipe صح وجه موح نروحو نسلمو عليه و même temps نقلعوه. بصح جماعة خير بالكم بلي مصباح وانا معاه، وزيد en plus de ça ما نحبش les adieux. على بالنا على بالنا فهمناك. هيا قلعوا على خير. واش بنتي باباك شباب حطها حقا تجي معايا العرس مالك كي نجي معاك العلوه. حبيت نشوفك déjà انت بنت عمي ما عنديش droit في النهار ولا في الليل، ولا نسيتي بلي راني حاط عليك اليد. على بالي بلي عام بصح justement على هذه اللي جيت، وجيت باش نقول لك باللي زينة راني رايح للطالب. كيفاش ما نخممش فيك؟ و déjà انا علاش راني رايح؟ ماشي باش نخدم وندير التاويل وهكذا نولي باش نديك معايا وندير لك عرس خير من هذا. déjà ما تنسايش هاد الخطرة راني دايما معايا GPS. زينة خليني نفهمك، زينة خليني نفهمك. حجرة من عند الحبيب لانجاسة. سليمان. ايه لهنا؟ زقيتي لي؟ راك رايح بال costume تاعك. oui سيتو جاني bien. رايح العرس وليد اللبان ما على بالكش. وش فيها؟ ها؟ وليد لبان ما يقدرش يتزوج، ما عندوش droit يتزوج، وحبيت نحي شوية على خاطري، راني معروض ولاد الحومه كاع راحوا غير انا. تنحي على خاطرك ولا عرس هذا؟ واش يقولوا الناس سليمان؟ راجل تركيا بنت سليم احمد باي شفناه في العرس مع les locataires ديالو. حبيت تطيح لنا قدرنا وسط الناس. لا والو. راكي تشوفي يما. راني نشوف يا بنت. روح البس البيجامه تاعك، ماشي عندك فيلم هندو جبتو البارح؟ شفتو البارح. إيه زيد شوفوا اليوم. خلاص ما قلنا والو، خلاص ما كاش العرس. مليح ليه يما، خليه هذا ياخذ الراي. محمد وصلوا يا لما عليه، وصلوا يا لما عليه، سيدنا وحبيبنا ويربحنا الصلاة عليه. يا موح وانت عريس خمسة وخميس، عرفت تقيس وتنعل ابليس، عرسك لينا فيه طمينا ورفيس. حبيبي. طمينا ورفيس. اسمع، يكمل باجي البحري. دير لي رفده راب. اسمح لي موح ما نقدرش. شوف، جينا نباركولك ونبقيوك على خير. عدا موح خويا. على بها زينو صباح يسلم ويعاود يبقي على خير. درتو réunion بلا بيا. يا موح، يا واحد ما سيف عليك، دير حبيله في عنقك وتعلق روحك في البارة. كلشي مبروك خويا. كلشي مبروك خويا. استنى، واش من البارة تحكي عليها؟ واش يا موح؟ لاباس؟ ça va لاباس. عجبكم اللبن؟ لا الحمد لله، الله يبارك. هاي يعطيك الصحة. انتم علاش راكم لابسين هكذا في عرس وليدي؟ راكم قاطعين البحر؟ راح نبدلوها. دوك نبدلوها. ملا مبروك على موح يا رب. بارك فيكم، يعطيكم الصحة ولادي. ملا ربي يدوم قصتكم ان شاء الله. ان شاء الله. يا رب يعطيك الصحة. اسمع، قلت لك انا طالعين لميلانو، نابولي، ايطاليا. انتم خداعين. هذا هو الطعام اللي كاين كيف، هذا هو الملح. ما تحرقناش. شيخ خويا نعرف يوم زواجي. يا موح الله غالب، واحد ما على بالو فينا باللي GPS يلحق اليوم صباح. ما قلتوليش t'annuler العرس. t'annuler العرس، شبيك موح؟ من بعد الطعام هذا شكون ياكلو؟ القطوطه. القطوطه. اسمع يا اخي، ال projet درناه فيه اربعة، لو كان يخص واحد ما يمشيش نجي معاكم. وين تجي؟ ما تقدرش، راك condamné يا اخو، راك مزوج. صح انت دوكا تخلي les invités، تخلي مرتك، تخلي قاعدة شعبي تاع تجي بحري باش تجي معانا. شوف موح، نديروا حاجة شابه، حنا نسبقوا وانت غير يزيدوا عندك دراري اروح صاحبي هكذا. سهلة. عباك وين تلقانا؟ تلقانا في ميلانو، سقسي تماك، قول لهم رضا وراك تعرف. قول له رضا gardien تاع جوفنتوس. يا مازال ما سنيت بين ميلان وايوبي. بيها ويغني بحرطه. شبات وشباب، صبيات وصبيان، اللي ديتو خيب سفينتو مبان يا ويلي يا بحر الطوفان. سليمان. يا الخواف.